Alors بالنسبة للتشكيلة ديال المنتخب المغربي اللي غادي يكون ضد المنتخب الفرنسي، كنظن وهبي غادي يختار التشكيلة اللي لعبنا بها ديما، يعني ديوب هنا، شادي هنا، كنتمنى يكون شادي، sinon غادي حلحال ولا بلاصتو. هنايا حكيمي، هنايا غادي يكون المزراوي، رابيو غادي يكون عيناوي، وكوني غيشدو بوعدي، ديني غادي يكون مع ابراهيم دياز، كوندي غادي يشدو خنوس ومن بعد طالبي، والسيباعي نتمنى يكون بخير، ولا الرحيمي غادي يكون هنايا. وكهذه هي التشكيلة اللي غادي تكون. ال défense ديالهم تدخلات 65 في اليسار مع دين، و 2.18 مع كوندي، وهذا كيطلع بزاف ولا عنده plus performant، وعنده 0.25 في les assists، هذا 0.1 كوندي. يعني بالنسبة لينا الدخلة ال point faible ديالهم هو هذا slow، ثقيل شوية par rapport لكوندي، و un contre un كيمكن لك دوز. هذا حتى هو la même chose، يعني ابراهيم مع ال dribble ديالو يدوز هذا، يعني هاد ال passage هذا la gauche احسن من la droite، surtout ان عندنا هنايا tacle 1.8، وهذا ال tacle ديالو التدخلات ديالو 1.2، يعني ندوزو صليبة عنده حكيمي ابراهيم، ابراهيم سيباري ماركي. donc هذه هي الخطة كتبان ليا انايا efficace. هذا كيطلع بزاف، هاد الديني هذا كيطلع بزاف، يعني هاد البلاصة خاوية كتبقى لينا غير صليبة. الا درنا contre-attaque عنده حكيمي وابراهيم، وابراهيم غيدوزنا les assists مزيان، سيباري ورحيمي وغادي نماركي facile. Sinon أوناحي، نسيت أوناحي خصو يبقى ما شاد لي هاد اوليسي هذا، لان غادي يبقى بوعدي bien sûr غادي يشد كوني وغادي intercepter اوليسي، كوني اوليسي ورابيو اوليسي غادي عناوي غادي يقطعهم. ولكن ال passage هنايا اوليسي كي passer وكي marquer وكي créatif على حسب اللي شفنا في les données، كيدوز لهنا كيدوز لهنا كيدوز لهنا، خاص شي واحد اللي يكون حاضر. وناحي عنده tackles مزيانة 0.2 ولا أكثر، يعني خصو يكون في الدفاع أكثر من الهجوم على حساب يعني، ولا يبقى يطلع ويهبط. هذا ما خصناش نخليوه بوحدو، sinon باركولا حكيمي غادي يحكمو، واخا غادي يطلع خصو يطلع ويرجع دغيا، ما معاهمش اللعب هادو. ومزراوي خلاص، المزراوي مع دامبيلي هادو عندهم tackles دفاعيا، tackles والتنافسية ديال ناقصين، وقيلا 0.5 لتحت 0.3، هذا وقيلا 0.3 ولا هادي. في ال tackles ديال المزراوي راه شي 3 شي حاجة في ال tackles، يعني بالنسبة لينا حنايا هذا غيحكمو المزراوي، فاش يشدها المزراوي contre-attaque يصيفطها ليا direct للسيباري، ولا يصيفطها ليا ديال الرحيمي، ولا أوناحي يباسي عليهم دغيا ولا يماركيها ويرجع يشد ليا أوليسي. هادشي هذا هو التشكيلة اللي كتبان ليا انايا احسن. بزاف شفت انا كيقولوا ندوزو لهادو، هادو صعاب، هذا ما كيطلعش عنده tackles مزيانة، هذا عنده ال tackles تا هو مجهدة par rapport للدين، وعنده les assists ناقصين، لكن مرة مرة كيخرج من هاد البلاصة هادي. انا بالنسبة ليا سميتو طالبي ولا هذا يشد وسط الميدان ولا بوعدي، صيفطو direct للسيباري، صيفطو direct لابراهيم دياز و كريو les opportunités هنايا ودخلو الشبكة. هادي point faible ديالهم، خصنا نستغلوها هاد البلاصة هادي، خصنا نستغلوها باش ندخلو. Sinon خصنا غير ما نتخلعوش في الاول، غادي بريسيونا بحال اللي داروا لنا كندا، الدفاع غادي يخليوه خاوي كيبريسيو في الاول، خصنا حنايا نعرفو كيفاش نانترسبتيو، نكونو compacts اللور، ونانترسبتيو les passes و direct نديرو contre-attaque من هاد الجهة هادي ديال ديني و صليبة وندخل. هذا صالي ديني كيطلع بزاف، يعني غتكون البلاصة ديالو خاوية، يعني في ال contre-attaque غادي نلقاو غير صليبة. رابيو كيطلع كيماركي ولا كيباسي، يعني. خص تهضي مع العناوي. هذا كيماركي، يعني كاين عندنا واحد جوج، رابيو، اوليسي ودامبيلي وباركولا ومبابي، هادو كاملين des attaquants. هذا رابيو واخا milieu terrain كيطلع وكيماركي وعنده الجول واقيلا c'est 0.3. تابعو دامبيلي هو واحد جول، يعني جول في 90 دقيقة. تابعو هذا تا هو بحالو مبابي تقريبا 0.9. تابعو هذا 0.6 وقيلا، يعني كلهم كيماركيو. هذا 0.6 تا هو، كلهم كيماركيو. تنحضيو باسات. هذا فاش كيطلع كيدوز الأكثرية، كيدوز لهذا رابيو، كيدوز لأوليسي. خصنا نقطعو عناوي وناحي، خصهم يكونوا في compacts في l'interception ديال les balles contre-attaque. Une fois نشدوها ندوزوها لابراهيم، ندوزوها رحيمي، وان شاء الله يكون خير. هذا هو اللي بان ليا، والسلام عليكم.